السلام عليكم، مرحبا بكم كامل. واش راكم؟ لاباس بخير؟ ما شاء الله عليكم، دائما في الصدارة number 1. ربي يجازيك خو. المفيد جبنا لكم اليوم plateau modèle جديد، واللي جاو retard عندنا راهم شافوه. par exemple اعطيني شريف خويا حبه الاولى، هيا شوف هاو جديد تاع اليوم. plateau miroir في جديد، في جديد، في جديد، في ال rond، في ال rond. الحجم الكبير كبير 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 هكذا خويا شريف، هذا هو كبير كامل. المفيد هذا راهو 220,000، 220,000، حجم كبير. رانا نقولوا الحجم كبير، حجم كبير 220,000، 220,000، الحجم كبير 220,000. ها شد هكا شريف باش يشوفوا. هاي معايا شريف، هكذا هكذا شريف، هكذا خويا. دور لي دور لي دور لي، رجلين دايما رجلين لازم يكونوا حاضرين. هكذا خويا شريف، صحيت. هذا هو حجم كبير كامل في ال plateau miroir rond. صحيت، يعطيك الصحة. زيد لي خويا شريف، جبنا ال rond affaire حفلة، ال rond حفلة. دوكا حنزيدو نطيرو له 10,000، نديرو له 190 شريف. هيا خلاص قالها شريف 190,000 ال ovale هدايا، حجم تركي، موديل تركي اصلي 100%. هدايا 190,000، 190,000، حجم كبير. هذا هو الكبير خويا شريف، صحيت. والصغير شحال درنا له؟ ها الصغير راهو ب 150,000. بلاطو هذا ما يتراطاش. اختي، مدام، خالتي، ماني، جداتي، عمتي، هذا البلاطو مانيش حابكم كامل تراطيوه في داركم. البلاطو هذا راهو ب 150,000. شوف شوف la finition، شوف la finition يا شوف اصلي 100%. هذا راهو 150,000، 150,000. والكبير راهو ب 190,000. هكا شريف قلنا 190، 190 و 150. صحيت. زيد لي سداسي هذاك شريف، زيد لي سداسي هدايا هدايا. نبداو بالصغير ونزيدو. هيا خلاص. شحال درنا له الصغير؟ 150. 150 صغير. الكبير ندعموه بديسه. الصغير هدايا ماشي صغير. اروح تشوف، اروح تسمع. السلام عليكم، خلي لي بلاطو حجم كبير. واحد l'assiette من هيك. هدايا راهو ب 150، وحجم متوسط 200. شوف قد منه بصح اختي، شوف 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 الاصلي تاع الصح. والكبير ندعموه بديت شريف. هيا اخي شحال نديرو له؟ هاهو من عند شريف راهو منحي dix. Non هدايا راهو 240,000، 240,000. هدايا نحينا له dix دوكا برك 240,000. زيد شريف المدور، تبت عاودي المدور، راني حاب نشوف المدور، المدور راني حاب نشوف. شوف شوف ما عندناش توصيل للناس البويره هكذاك. هذا راهو 220,000. يسمحوا لنا بزاف الناس الحباب تاعنا. 220، 220,000. جيب لي ال bougeoir شو هذيك فين نديرها، جيبها لي bougeoir. قاعدين نفرزو في ال dépôt، لقينا bougeoir حطها لي هنايا، والسومه حتصرا فيها زلزال دوكا، زلزال برعاية منير سطايفي لل bougeoir. ال bougeoir راح ترفد لي هذه، ال bougeoir حتصرا فيها زلزال. اصبر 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 اصبر، زيد جيب لي ال ovale هذيك. زلزال، اصبر، زلزال زلزال راح يصرا في ال bougeoir هذه. deux pièces 200,000. بي قلت لك يديرها ولا ما قلتلكش؟ قلت لك. هيا خلاص. ما قال لي. ها لمن نوجدو ان شاء الله؟ كان solde 240، solde solde 240 ولا solde 200، عاود solde واحد اخر. Double solde. ها هذه deux pièces 200,000، deux pièces. شوف شوف اروح تشرا فيني déjà مشراوها من عندنا. و240 وبعت لهم 230، راهي ب 200 mille، deux pièces 200,000. شو ال modèle deuxième؟ زوج حبات 200,000، deux pièces 200,000. المحل اختي في القرية تاع شراقه كيما تيري بارك. عندنا هذا ال modèle ال rond ونزيدوا لهم موديل واحد اخر، ها modèle deuxième، deux pièces 200,000، راهي 200,000، deux pièces 200,000 هديه. ربي يحفظك، قالت لك لطفي ومنير رجال، ربي يحفظكم، ربي يبارك فيك اختي وربي يحفظك انت تانيك. هادو deux pièces 200,000، 200 mille، deux pièces 200,000. كاين هذا الموديل وكاين هذا ال modèle، deux pièces 200,000. هكذا زيد عندنا هدايا. انا بانا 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 ما شاء الله. واسمعوا باش ما نغلطوش ان شاء الله، parce que اخي كاين بالك شفتوا les commentaires وهاديه. البلاطو الكميه، شوف قبل ما نوريكم هذا البلاطو الكمية الاخرى، ها هي 680 حبه، ها نحسبوها حبيتو بالحبه، 680 حبه تاع بلاطو. ها هي la quantité الاخرى، ها 680 pièces التالية 680 حبه. غدا باذن الله رانا حالين بعد صلاة الجمعة. زدنا جبنا هدايا، ها هدايا 220 mille، حجم كبير، والصغير تاعو راهو ب 150,000، 150 mille. Bonbonnière هاي عاودت دخلت، اللي جاو صباح ما لقاوهاش. 3 pièces ب 420 mille، 3 pièces ب 420، 420 برك، 420 mille 3 pièces. هادية عاودت ولات راهي 180,000، والصغيرة هادية 170,000، 170 180. اروح l'assiette هادية ديقة، هادي l'assiette، l'assiette هاهي 100,000 تاع المكسرات، 100,000 l'assiette هادية 100 mille. العنوان اختي في القرية تاع شراقة كيما تيري بارك. زيدوا اصبر شوف porte-épices، هذه porte-épices راهي كامل كاينه 250 وكاين 300 وكاين 320,000 في ال doré، جاية هكايا doré فيها 16 pièces، 16 حبه. اسمع نفرز اليوم في ال dépôt، ها لقيت لك مقلة، ها شوايه، ها شوايه، ها هي مقلة، ها مقلة مقلة. وين هذه المقله؟ شريف وشنو هذا ال prix؟ شريف الاكول 300 زدنا حيلها 50. يا ودي نحي نحي 300 شريف، قلت لك لازم يجيبوا 300 دينار. شريف الاكول ها الله يبارك ما شاء الله. كيما كان تقول لهم كاين واحد 5 حبات 7 هكذاك واحد 8 حبات هذا. لقيت كرتونة في الكراج. ايه كرتونة. 300 fonte اضرب قربع نسمع شريف، انا حبك تقربع نسمع. Troisième دار. ها زيد bonbonnière هذيك ما تنساوها لناش. كوكوطا السب راهي كاينه، كوكوطا السب راهي موجودة 19 mille، 1,900,000 دوزونا، 1,900,000 برك، 1900 دوزونا راهي. ال bouilloire inox راهو كاين 230,000، 230 mille. ال frottoir هذا راهو عاود دخل، شحال درنا له frottoir؟ ها 130، 130 mille برك، 130,000، 130. طير طير. زيد العصارة ها هي تشينا، هيا ما تراطيش anti la grippe هذه، قالت لك السلعة ولا أروع. العصارة راهي 170,000. صبروا مازال كاين الخير، مازال مازال الخير، مازال كاين ال quatre pièces هذا راهو 600، ال quatre pièces 6000 دينار quatre pièces. كاين هذا la couleur، خليه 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 هكا باش يشوفوا شحال كنا نبيعو فيه. وكاين ال bleu هذايا راهو 600 quatre pièces، وكاين ال vert هذا تانيك 600 quatre pièces، وكاين هذايا la forme تاعو على شكل l'éléphant 600 3 pièces. Bonbonnière هذه الكبيرة هاهي ماشي تاع خطراي فاتت 110,000، 110 mille. اصبروا دقيقة برك، دقيقة برك نضربوكم خفيفة، دخلوا صوالح نزيدو منا يا شريف. دخل هذايا. Tasse تاع البن شحال درنا له هذا؟ شحال درنا له؟ 110000 هذا tasse تاع البن، 110000 tasse تاع البن هذا، 110000، 110000 برك، 110. دخلت هديه. كاينه deux كاينه trois. هديه ها هي ال deux وكاينه ال trois. 50000 60000. كاينه هديه، اصبر تشوف. دخلت هذه خطره 3 pièces. 55 45 65 45 55 65. هذه الكبيرة هاي عاود ولات. ال tasse تاع البن هدايا هاهو. غدوه الجمعة ان شاء الله. ان شاء الله. كسرة بالبن. 55000. 55. ها هو البقراج تالي تاع توالي 120000، 120000 بقراج، 120 برك، 120000. L'ardoise دخلت l'ardoise هذه 55. ال rond هذه 65. ودخل هدايا 65. Service à café اختي، استنينا باذن الله عز وجل بربي ان شاء الله تصلح لنا هاد l'affaire، بربي ان شاء الله حنديرو لكم باذن الله، باذن الله نهار السبت service à café affaire باذن الله. واش راني نقول لكم؟ باذن الله راح نديرو لكم service à café affaire باذن الله نهار السبت بربي ان شاء الله. المفيد النخلة هذه ها هي 35000. دخل هدايا 110000، 110. هدايا الصغير 85. اصبر شو دقيقة شريف. هاي يا اخو اللي قاعدين يسقسيو على البومبو. هدايا ها 50 بومبون، بومبون اصلية. هدايا 80 وال moyen 65. وكاين نجمة هدية 80000، deux pièces، deux pièces ب80000. وكاين هدايا deux pièces ب130000، 130000 deux pièces. اصبر لا هنايا تصبر. شوف les étiquettes كاينة هدية ماشي avable، هادي دير 10000 ماشي avable، وهادية دير 10000 10000. وكاينة هادية دقيقة برك دير 10000. جبنا موديلات جدد avable، اغسلي بال garantie madame، اغسلي بال garantie. يعني نقول لك ها هو الموديل جديد. والله يا اختي ما نديروش توصيل، الله غالب التوصيل ما لحقناش به. هذه راهي 15000، صدقوني غير جماعة باعوها 45 يا شريف، والله غير 45 راهي ب 15000 برك avable. وكاينه هديه، هذه ماشي اللي خدمناها خطره اللي فات شريف، هي تبان لك هي بصح تاع خطره اللي فات جاية حرشه mat ما تغسلش في البلاره. هذه اغسل بال garantie 15000. هادوما les étiquettes تاع les épices اللي دخلوا. هذه ها قول لهم نحلوه غدوه، القرعات غدا ان شاء الله المحل مفتوح بعد صلاة الجمعة. هذه 75000 فيها عين، 75000. القرعة تاع الزيت ها هي صوالح تما اللي خلاصوا عاودنا حطيناهم. القرعة تاع الزيت 15000، 15000. صبروا شوية دقيقة. هذا 3 étages ها 120000، 120 3 étages. Porte-torchon ها 140، 140000. بابيون دايما حاضر. Service هذا ها ال service هذا فطور الصباح هذا. هذا ها 35 pièces، 1,400,000، 1400. هذا ها هو 115، السلعة اللي خلصت كامل عاود ولات. ال vase هدايا كاين ب 180 وكاين ب 160 وكاين صغير عليه 120، ماهوش مصطادي شريفه. كاينه هديه تفاحة 3 pièces 260 الف، 3 pièces 260 الف، 3 pièces 260. خلاص خلي هذا. هديه بالله راه هديه 50 mille، 50,000 برك، 50 mille. ها أوه. شوف داك les goûts يا خو، شوف داك les goûts يا خو. 65 برك، 65 برك. رش رش يروح. هذه خليها عندنا، خليها الحانوت. 65,000 برك. واش تقول في الريحة؟ أرواح تشم غدوة هدية، أرواح تشم برك، يسموك أرواح تشم. جبنا l'assiette تاع 100,000، ها l'assiette تاع 100,000 راهي كاينة. porte-gâteau تاع 140 عاودت جات، كاين des articles بزاف خلاصو تاع 140,000. وشو القرعة هذيك؟ القرعة تاع 65، ها خلي هكاك c'est bon. زيد رفد شوف فيها les couleurs. ها 65,000 برك القرعة. اصبروا شوف دقيقة. ال chope هذا على من نحيتو الوسان راهو 70,000 برك. ال chope هذايا ال chope 70 برك الحي. هذه تاع 23، ها 23,000. وكاينه الميال تاعها، الميال تاعها ها 23,000 23. درناه نعم. اصبروا شو دقيقة. هدايا 85,000. وكاين هدايا هذا نحيلو 5,000، 80,000 ديرلو هذا. واش شريف؟ ال bougeoir 3 pièces 90,000، 90، 90 برك. الحطب راهو مازال شوية حطب. 90,000 زدنا نحينا له 10. ال panier هذا مازال، ال panier ها 3 pièces ب 160، 3 pièces ب 160,000 راهو ال panier هذايا. وهذا المدور ها 240,000، 240 mille. البقراج ها كيما هدايا دار 170، وهدايا دار 230,000. البقراج هذا 240. هذه هي 45 mille. série هذه 5 pièces 58 mille، 5 pièces، خمس حبات ب 58 mille. زيد ورا السيراميك اللي قلتيهم من هي شريف. ورا cuir هذا مازال كاين ال cuir هذا شحال درتو له شريف؟ 40,000. 40. وهدايا 25، 25. وهذه شحال راهي شريف؟ 45. هذه 45. فيها les couleurs. فيها عامل هيك هاي الباب تاعها بال jaune. وهذا شحال درتو له هذا؟ هذا 50,000 والصغير تاعو هذا 50. وهذايا 45. هذا 45 référence هذايا 43 جاي من la Chine هذه référence تاعو. وهذه هي ها 70,000. 70 mille، 70. عرفت شو ال chope هذا شريف؟ هذاك تاع عاود دخل 2000 دينار، 200,000. صدقوني بالله غير بيضاء ربي يبارك يا. كاين ما شاء الله يا. الطاجين راهو عاود ولا الكبير باك شريف. انا مو دخل الكبير بك هذا. كاين صغير. كاين الكبير وكاين الصغير. طاجين راهو دخل كامل. هذيك تحت. خوتي واش راح نقول لكم، تصبحوا بخير. المهم ال live هذا درناه spécial على اللي جاو وما داوش ال plateau miroir، parce que الكمية الاخرى هذه اللي راهي واجدة عندنا في الحانوت تاعنا. واش راح نقول لكم، مرحبا بكم كامل. وال bonbonnière تاع 165 الف راهي عاود دخلت صباح ان شاء الله تكون كاينه 3 pièces ب 165 الف ال bonbonnière. هيا ما نقول لكم غير تصبحوا بخير وبقاو على خير وتلقاو الخير. سلام.